السلام عليكم واهلا وسهلا بكم في وصفات شهيه مع بهيه. وصفه اليوم عندنا بسطيله ديال الحوت ديال العراضه همويه كتجي رائعه. الطريقه ديالها سهله والنتيجه كتجي روعه وديال تحمير الوجه. اول حاجه غادي ناخذ الحوت اللي عندنا، غنبداو بالكالامار. من بعد ما غسلته مزيان وخليته كيتسقطر غادي نقطعو دوائر. من بعد غادي ندوز ناخذ واحد المقله اللي وضعت فيها معلقه ديال الزبده تحميره، البزار، دائما العطريه كتبقى على حسب لا كونتيتي اللي عندك، الهريسه، اللب ديال الحامض مصير، ثومه وسكينجبير، الملحه والعصير ديال الحامض خضر. صافي غادي نخلط هاد العناصر هادي حتى شويه تذوب لينا داك الزبده وتشحر مع الثومه، وغنضيف ليها الكالامار من بعد ما سقطرناه وقطعناه وضفنا عليه دابا الربيع من الفوق وغادي نشحروه. هنا الكالامار ما غنخليش يطيب بزاف، غادي غير يتبدل لا كولور ديالو تولي بيضاء. نحيدوه لان الا فات فيه شويه طياب كيولي لنا قاصح. كنخويه في شي حاجه يتسقطر، وفي نفس المقله كنوضع معلقه ديال الزبده، البزار، التحميره، الملحه، ثومه، الهريسه دائما على حسب الذوق، اللب ديال الحامض، عندنا الصوجه وعندنا نيوكمان. صافي من بعد كناخذوهم نوضعوهم فوق البوطه وكنخليهم يتشحروا وتذوب لينا داك الزبيده وتعطينا داك، نحسوا بداك النسمه ديال الثومه بدات كتشحر، طالع لنا التشحيره ديالها. وغنضيف عليه الكروفيت. هنا الكروفيت من بعد ما بطبيعه الحال غسلناه وخليناه كيتسقطر مزيان عاد غنضيفو يتشحر وغادي نضيف عليه الربيع. صافي غادي نخلطو ونخليه حتى هو غير يتبدل لا كولور ديالو ونحيدوه. غادي ناخذ مقله اخرى وغندير فيها معلقه ديال الزبده، دائما كنخدم بنفس الطريقه، البزار، الملحه، وغنضيف عليهم اللب ديال الحامض مصير، ثومه، الربيع. غادي نخلط هاد العناصر مع بعضياتها، نزيدهم تحميره، سكينجبير، ودائما مع التحراك حتى تخلطنا هاد العناصر. ضفنا عليهم الصوجه وغنضيف عليهم الحوت اللي غادي نشحر. عندي هنايا الفرخ شحرته في هاد العطريه هادي. من بعد غنضيف لهم الهريسه، الصوجه ونيوكمان. نيوكمان هو صلصه المحار اللي كتعطي واحد المذاق زوين في البسطيله ديال الحوت. كنضيف عليهم العصير، الماء ديال العصير، ونخلطهم نخليهم حتى يطيبوا. كنعاود ناخذ المقله بنفس الطريقه، كندير الزبده، البزار، ثومه، وغنوضع عليهم شامبينيون طري. هنا انا درت شامبينيون طري حيت كتعجبني اللوغو ديالو بزاف. اللي ما تواجدش عنده يدير ديال الحك تيعطيو نفس النتيجه، غير في الحقيقه هذا كيجي شويه لذيذ. صافي كنضيف عليهم الربيع ونشحرو حتى هو حتى تبدل لا كولور ديالو، ومن بعد نحيدو. صافي من بعد ما حيدتو خديت هنايا البصله اللي عندي واحد الكميه شلطتها، وخديت داك العناصر كلها اللي طابت ليا درتها كتسقطر، وخديت الماء ديالها قسمته على جوج، النص درتو في البصله والنص درتو في الفيرميسيل. زدت عليه هنايا هذاك الماء، زدت عليه الملحه والبزار والهريسه، كاع المواد اللي كنت درت في الحوت عاودت زدتهم على داك الماء وضفتهم هنايا فوق البصله وخليتها كطيب. والنص الاخر ضفته في الفيرميسيل. هنا من بعد ما طابت ليا البصله درتها في المقله وغنخليها كتشحر مزيان حتى تنشف. خصها تنشف تماما، ما تبقاش فيها قطره الماء حتى تفصل الزيت على البصله. غنحطوه يتسقطر ومن بعد غندوزو. هنايا عندي الميرلون اللي غنوضع فيها اللب ديال الحامض مصير، ثومه، الربيع، تحميره، البزار، سكينجبير، الهريسه، وغنضيف ليها الملحه على حسب لا كونتيتي اللي عندي، والعصير ديال الحامض. غنضيفوا عليها الصوجه وغنضيفوا عليها صلصه المحار
وغنخلط العناصر كامله مزيان بيديا حتى نلبس هذيك العطريه كامله وسط هاد الحوت هذا. صافي من بعد غناخد واحد لاطال اللي مفرشه فيها بابي سورفيريزي وغادي نسرح فيها هاد الحوت هذا لانني غندخلو الفران ما غاديش نشحرو. صافي من بعد ما كملتو دخلتو حتى يطيب ومن بعد غنخرجوه نقيوه. هنا صفيت العناصر كلها، الميرنا حيدت ليها العظام ديالها والشوك نقيتها، الفيرميسيل، الفرخ، الكالامار، شامبينيون. هنا عندي البصله، هذيك البصله اللي صفيتها مزيان. في حقيقه انا اول مره كندير في بسطيله البصله، من بعد ما شفتها وقلت غنجرب هذه الطريقه ولكن ما ندمتش عليها لان داك البصله عطات لداك الفيرميسيل واحد التعليكه واحد اللوغو زوين زوين بزاف، فعلا كتستحق التجربه. من بعد غناخد اللاطه اللي غندخل الفران وغادي ندهنها بداك الزيت. هاد الزيت هذا هي داك الليدام، نقصتو من الليدام اللي كانت طيبت به العناصر كلها وصفيتها، حيت الليدام النص والنص زدتو ديال الزيت والنص وداك الشيء اللي بقى ليا هو اللي طيبت به البصله والفيرميسيل. صافي من بعد ما خدينا الورقه حليناها وغادي نسرحوها بهذه الطريقه هذه. غنسد ما بعض بيناتها بالبيض وندهن بالزيت. صافي هنايا خديت داك الفيرميسيل حطيته، الفيرميسيل قسمتها على جوج حيت عندي جوج بسطيلات، وداك النص اللي خديت قسمته عاوتاني على جوج حيت غندير تفريشه من التحت وتفريشه من الفوق. درت فوق منها واحد الطبقه ديال الكالامار، عاود فوق منها طبقه ديال الميرلون، والطبقه الثالثه اللي درت ديال الشامبينيون. دائما هنا العناصر كنقسمها على جوج باش كنخلي النص الاخر البسطيله الاخرى فحالها تماما. صافي من بعد ما سرحتو دابا غناخد داك الفرخ حتى هو غادي نهز النص ديالو غادي نديرو فوق هاد البسطيله، والنص غادي نخليه يعني كنحاول نفرق باش تجي عندي العناصر كلها على الحوت على البسطيله كامله، يعني كل واحد خصو يجي حداه من نوع ديال الحوت، كاع الانواع خصها تكون داخله في بعضياتها. من بعد غندير عاوتاني واحد التفريشه، غتكون عندنا الفيرميسيل غير تفريشه رقيقه لتحت وتفريشه رقيقه الفوق. كندير عاوتاني واحد تفريشه ديال الفيرميسيل وكندير فوق منها الكروفيت حتى هو كنحاول نسرحو كطبقه متساويه. صافي من بعد ما قاديت العناصر ديالي كلها دابا غنهز داك الورقه وغادي نبقى نطوي، غادي نطوي ونسد بالبيض. دائما كنسد باش ما كتحلش ليا الورقه، وفي نفس الوقت كندهن بداك الزيت. دائما ما بين الورقه والورقه كندهن باش ما تجينيش معجنه وكتجي مقرمشه وزوينه، واصلا كتجي لداك الورقه لذيذه لان الزيت فيه العطريه ديال الحوت كامله. صافي كنبقى نخدم بهذه الطريقه هذه وحده حدا وحده ونسد ما بيناتهم بالبيض وكندهن بداك الزيت. صافي كنحاول ما بين الورقه وورقه ندهن مزيان، وعاد غنبدا كنطوي طي العادي يعني كنهز من الجناب بحال هكا وكنطوي فحال غادي نلف في شي فحال غنلمطو شي سداري فحال هكا كنبقى نلمط ونخشيف لتحت. صافي هي البسطيله ديالي كملتها مزيان، قاديت لها المسائل ديالها غنحطها جانبا ونعاود نكمل انايا البسطيله الاخرى. هنايا انا عند بالي كنسجل باش درت هاد الطويات ديال الورقه ولكن ما تسجلوش ليا، وحده درت فيها داك الطويات في الجناب والاخرى غير قطعت البقايا ديال الورقه اللي شاط ليا قطعتها ودرتها فحال هكا. وهذه هي النتيجه اللي جاتني من بعد ما جات ما خرجتها من الفران. زوقتها بالفرماج وبالحامض اللي درت له الهريسه الحمراء والخضراء وعطاتنا هذه النتيجه هكا اللي جات في حقيقه بسطيله رائعه، جات لذيذه بنينه، حتى الشكل ديالها جا زوين. نتمنىكم تجربوها وشكرا.